السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك اليوم في درس جديد على ال cours تاعنا في HTML و CSS. Donc اليوم ان شاء الله راح نديرو exemple على واش تعلمنا كامل، exemple صغير. اليوم راح نهضرو نديرو formulaire تاع formulaire normal تاع contact. ان شاء الله راح نسيو نخدمو فيه واش تعلمنا كامل في هذو الايامات، وبالك ناجوتي لكم عفايس جدد، d'accord. Donc نبداو نخدمو ال live server تاعنا كيما العادة ونديرو structure تاعنا تاع ال HTML. Voilà، donc هكذا page ما فيها والو. Donc اول حاجة واش لازم نديرو، نستاليو هذه l'extension اسمها ColorZilla. هذه باش نقدروا بها، هاي تخرج لكم هنا. هذه باش par exemple كي نحب ندي couleur من la page ندير هكذايا ودير page ونروح يعطي لي واش من couleur راني داير، راني مسيليكسيوني، هاكم تشوفوا. Voilà، هذه باش ما نتعبوش في les couleurs، directement نجيبو couleur واجد ونبداو نخدمو باش نخدمو حاجة كيما هاك. Donc نبداو، راح نسي نغصب شوية، ما نهدرش في العفايس اللي يكونوا باينين، نهدر غير في العفايس essentielles. Donc نبداو structure تاعنا. Donc نديرو div كبير نسميوه class يساوي container. لي ما لحقش والله يبوزي يشوف واش راني ندير ويفوت، كش ما فهمتوش حاجة انا في ال Discord، سقسيو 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 ما تحشموش. Donc نديرو داخلها div اخر ولا نديرو directement ال form، معليش نديرو div form، div form، نديرو form. Form واش فيه؟ فيه header، فيه paragraphe هنا، فيه أربعة les inputs، d'accord. نبداو نديرو div، نديرو فيه header نسميوه، بلا ما نسميوه directement نسميوه class header. راح تشوفوني نخدم بزاف بال div، donc كل واحد كيفاش. انا personnellement نحب نخدم بزاف بال div. نسميوه this contact form، CSA contact form، d'accord. بعد نزيدو another div، هذا نديرو فيه ولا attends نديروه directement هنا، نديروه directement هنا، نديرو هذا span، نديرو another span نسميوه contact us، contact us for more information زعما، d'accord. هذا ال header. Donc نبداو نديرو ال input تاعنا، form input. Bien sûr هذه كلها راهي تنظيم بركا، انا نحب ندير ننظم بزاف الخدمة تاعي بال div باش هكذا نكون عندي contrôle مليح على les éléments تاعي. Placeholder your name، بعد نكوبيوه ونديرو 4 5 راح تكون text area، text area، ونديروها text area. ايوا نبداو form input، d'accord. Deuxième واش هو؟ ايميل ومن بعد phone. Donc email، ال phone خليوه text normal، your website خليوه text. Donc هنا your email، your phone number، وهنا your website. 5 نديرو هنا placeholder type your message here، type، d'accord. Let's see et voilà qu'est-ce qu'il y a. صرالنا مشكلة هنا، OK معليش، d'accord. هاو ال formulaire تاعنا très bien. شي الحاجة اللي بعد je pense كاين submit button، OK نزيدو submit button. Et voilà، d'accord. هكذا درنا الحاجة الأولى، d'accord. واش نبداو نديرو؟ نبداو نحطو ال form تاعنا في النص ونديرو له ال background هذه وال couleur هذا الاخضر اللي مرة. D'accord، كيفاش نديرو هذه؟ شوفوا معايا ال container تاعنا. نبداو بال container، container point container، ونديرو background color ونجيبو ال color تاع ال background هذه. D'accord، نروحو للاخر color picker ونجيبو ال background. طيب، جبنا ال background تاعنا، let's check et voilà. نوريكم واحد الحاجة، كما راكم تشوفوا كاين padding و margin خفيف في الاول. Donc واش نديرو؟ نروحو نكتبو هذه علامة تاع النجمة هذه باش تسيليكسيونيو كلش، ونفتحوها ونديرو padding zéro. Donc هكذا نحيو ال padding، نرجعو كلش padding zéro من كلش، ونزيدو margin zéro. هكذا معناتها اي élément نقلبولو ال padding تاعو zéro وال margin zéro. هذه باش نقدرو نكونتروليو مليح الاخر تاعنا. Voilà، نزيدو واحد الحاجة، ال body نديرولو ال height نديرولو 100 VH. VH هذه معناتها view height، معناتها اديلي واش راك تشوف في la page كيما راهي، عمرها لي ال width تاعي. كون جات la page قل يدي لي width قل، فهمتوا؟ شوفوا معايا، راكم تشوفوا مانيش نسكرول، ما كانش scroll. Donc يشوف la page يديها ال height تاعها يحسبو ويدير لي ال height تاعها. Voilà، donc كيفاش نديرو هذا في النص؟ تفكروا معايا الدرس اللي فات هضرنا على ال flex. نديرو display flex، نديرو justify content center، ونديرو align items center. Let's check et voilà، كيما راكم تشوفوا معنا جا في النص. Très bien، نقدروا نديرو هذه la méthode ونقدروا نديرو بال margin، donc نشوفوا واش هي اللي تساعدنا على حسابنا. دوكا نروحو نديرو ال background البيضة هذيك لل form container. Let's go form container، donc container dot form container، نديرو له width تاع 500 بكسل و height تاع 600 pixels par exemple، ونديرو له background color FF، je pense هذيك F، مانيش sûr، non ماشي F، هذه شويه différent. Voilà، F 9 F 9 F 9، d'accord. نحط ال couleur هذه 500 كبيرة بزاف، 600 كبيرة بزاف، d'accord. نديرو 500 pixels ونديرو 400 pixels هنا et voilà. Ça va ça va ça va، معليش، très bien. Donc واش نبداو نديرو؟ نبداو ناتاكيو فيهم واحد بواحد. نبداو في ال header، كيما راكم تشوفوا هنا ال header تاعنا راهو لاصق في بعضها. Donc واش نبداو؟ نبداو في ال header، donc form header dot container dot form container dot form header form header، d'accord. واش نديرو له؟ نديرو شويه padding. نبداو بال display باش تبان كلش. Display flex، flex direction نديروه column باش يجيو من تحت بعضهم. شوفوا résultat et voilà. وكنديروهم في ال center ونديرو شويه padding و margin، d'accord. نديرو margin تاع نديرو padding احسن، padding تاع 30 بيكسل من الفوق ومن التحت، ونديرو 20 بيكسل من ومن et voilà هايلة، d'accord. نقدرو هذه من الأحسن نديروها هنا، نديروها داخل ال form. Donc شوفوا معايا كاين container form container ومن بعد كاين form، donc علاه ما نديروهاش في ال form خير؟ Donc container dot form container dot form، مش directement نسيليكسيونيو ال tag تاع ال form ونديرو ال padding هذا. شوفوا معايا voilà راح يدي لي كلش padding منا padding منا و padding من الفوق. Très bien، نزيدو هنا نديرو height تاع بالك نديرو 80 pixels I guess، voilà c'est bien c'est bien، voilà. ونديرو justify content space between space between et voilà. شوية شوية نقصو هادي نديروها 50. Voilà, je pense que ça va, ça va, ça va. ايوا واش نقدرو نزيدو نديرو؟ شوفوا معايا، شوفوا هذه. دوك لازم نبدلو لها ال font size وال font color. Voilà, d'accord. نروحو لهنا نجيبو، نسيو نجيبو ال color تاعها. Voilà ال color تاعها. Donc header span الاول نسميوه class يساوي header، نسميوه header par exemple. هنا نسميوها contact. هيا راح. Donc container.form, container.form header dot header. تشوفوا la hiérarchie كيفاش تمشي. Donc نديرو color ونجيب واحد ال font من جوجل. هاتو، قبل ما نديرو لها font size نديروها 30 pixels et voilà. Ok, peut-être نقصو لها شويه بالك، معليش. Attends نوريكم واحد ال font، هاو دوك نحط لكم ال lien تاعو. Attends، هاو نمبورتيوه نديروه في ال HTML تاعنا كيما اجوتينا ال CSS، نفس stylesheet href ونديرو ال font تاعنا. هذا ال font اسمه Roboto، مليح مليح بزاف. نديرو font family Roboto et voilà. راكم تشوفوا معايا؟ Voilà، تبدل شويه قريب ليه. على نقصولو شويه ال font weight، نديروه 300، non، 400 بالك، 400. Let's check. Voilà، معليش، c'est bien, c'est bien. Ok، نزيدو form header، نديرو margin 10 pixels من الفوق 0 و20 pixels من تحت 0. D'accord, ça va شوية، ça va شوية، زاد شوية تحق خدمة. نقصولها ال width من الفوق، نديرو هنا 0، نديرو margin bottom, bottom زعما غير من التحت هكذا باش يطلع شوية الفوق. نقصوه من الفوق، رانا دايرين بزاف. نديرو 20 et voilà. نديرو flex space between، درنا space between. D'accord, ok، معليش، c'est bien, c'est bien. نقدرو ال color هادي مادام في زوج عندهم نفس ال color، كيما راكم تشوفوا في زوج عندهم نفس ال color، نديرو ال color هادي الفوق في ال form header direct، donc باش تابليكيهم عليهم في زوج هكذا. ونزيدو نروحو لل contact. واش نديرو في ال contact؟ نديرو لها font size. Attends، شوفو، voilà، ثاني ال font family نقدرو نديروها الفوق. مادام راح نديرو في زوج نفس ال font family، علاه ما نديروهاش الفوق كامل في ال container باش تابليكي على كلش؟ Voilà, exactement. Et نقصولها شوية في ال font size. D'accord, font size نديروها 14 pixels, je pense تصلح، 13، 12، non، 13. نديرو la font weight 500, 500. Let's try. Voilà، بدات تقرب برك. لازم نديرو واحد ال margin شوية خفيف هنا، margin 10 pixels من الفوق ومن التحت. كاين problème هنا في ال height هادي et voilà. D'accord, درنا من الفوق ومن التحت. هنايا ال margin نديرو bottom, bottom باش من voilà هكذا. Ça va, ça va، بدينا نقربو. دوكا نروحو نخدمو هادو ال forms. D'accord، نخدمو في واحد ومن بعد نابليكيو على كلش puisque راح نوتيليزي نفس les classes. شوفوا معايا، يعني داير كلية form input، donc كي نابليكي على واحد نابليكي عليهم كامل. هذه هي الحاجة المليحة كيفاش نقدرو نخدمو. نروحو نديرو form input. D'accord، واش نديرو؟ نديرو ال width is 100% of course. شوفوا معايا كي نديرو width 100%، ومن بعد داخلو دوك هنا ما تبانش. شوفوا معايا كي نديرو inspecter نلقاو باللي ال form input هي مديال 100%، بصح ال input اللي داخلو، parce que رانا دايرين input داخل ال classe تاع form input داخل ال div هذا، donc هذه ثاني لازم نديرو لها 100%. معليش، بصح معليش نديرو height 40 pixel، border 1 pixel solid EEE. هادو تقدروا تتبعوني، انا déjà testé من قبل، donc راني حاب ندير حاجه باش ما نطولوش. Radius نديروها 3 pixel. Let's check et voilà، راكم تشوفوا معايا. نديرو ال margin 10 pixel من الفوق ومن التحت. Voilà، دوكا واش نديرو؟ نروحو لل input اللي راه داخل div هذا. شوفوا معايا، يعني دوكا في ال form input راني هنا، دوكا نروحو لل input اللي لداخل هذا، ما نروحو لل input هذا ونديرو له border none باش نحيو ال border par défaut هذاك تاعو، راكم تشوفوا. Voilà، ونديرو width 100% باش يدينا ال width تاع ال form input تاع ال div كامل. Voilà، ونديرو height، ال height je pense متصلحش، donc ال height نديرو 40 pixel باش يدي ال height كامل تاع. Et voilà، كيما راكم تشوفوا معنا. شوفوا، نحي هذه باش تبان. Voilà، شوفوا معايا، نديرو داخلو علاش؟ ها d'accord، شوفوا معايا، نديرو واحد الحاجه، نديرو padding لداخل. Padding معناتها الاخر الهامش الداخلي، donc باش هذا ال texte يبعد شويه يبدا منا. Donc نديرو margin الفوق والتحت، ما نسحقش ندير left و right، donc نديرو left و right نديرو 10 pixel، why not؟ Et voilà. بصح هنا شوفوا معايا ال problème، نشوفوا ال problème هذا انه يخرج لنا على ال div. هذه من les problèmes الكبار. كيفاش نريقلوها؟ دوكا ان شاء الله الفيديو قريب يجيكم تاع ال box model وال box sizing. نديرو هنايا border box، box sizing border box. شوفوا معايا واش يصرى. Voilà، وتشوفوا كيفاش يتريقل. Border box معناتها ماشي حيخلينا نخرجوا على الاخر تاعنا، على ال div تاعنا. هذا ما كان. Donc واش نديرو؟ راكم تشوفوا بلي font صغير، نزيدو له ال font نديروه 18 pixels. Et voilà، هكذا ولا 10 pixels تبان لي شويه. Voilà, c'est pour le moment. Et voilà, d'accord. Font size انا مكبرينو بزاف، نديروه بالك 16. شوفو 16، malgré 16 ويبان كبير، نقصولو نديرو 14. Voilà, je pense 14 c'est bien، je pense 14 معليش، c'est bien، c'est bien، c'est bien je pense. Voilà، نبدلو له couleur، نديرو couleur اللي درناه الفوق. وين راه هذا؟ Parce que ال input داير couleur par défaut تاعو، donc لازم نديرو له نبدلوه couleur، non color، color، non مش background color. راني داير color انا. Et voilà. Let's change that color. Je pense راني غلط هنايا في بلاصة، نقدرو نديروه الفوق يافيكتيهم كامل. Voilà, comme ça. Non، ممشاش، donc لازم نبدلوه كيما كنت قايل. Donc color راني، ايوا voilà, voilà, c'est bien، c'est bien. Voilà، انا بدينا نقربو كيما راكم تشوفو، c'est bien. بقات لنا دوكا text area. Text area حابينها تكون هكذا، نبدلو فيها ال color. كيما راكم تشوفو هنا ما كانش هادو زوج خطوط اللي هما هنا، donc راهم منحيين، راهم دايرين disable باش تكبر وتصغر. نشوفو كيفاش نديرو هادي. C'est très bien، انا قريب نلحقو. D'accord، donc نبداو نروحو لل text area، donc راهي تحت ال form container form text area كيما رانا دايرين. Donc container form container text area. D'accord، واش نديرو هنايا؟ نديرو لها width 100%. هذا رانا في ال div، رانا في ال div تاع text area، donc لازم ثاني text area نقلبو لها ال width 100%. Donc نروح نديرو container form container text area، ومن بعد نسيليكسيونيو ال tag تاع text area ونديرو له width 100%، نمدو له هنايا height تاع 120 بيكسل، ولا height هنا نديروه 100% باش هذا يدي 120 بيكسل وهذا يدي 100%، 100% اللي هي 120 بيكسل، يدي ال 100% تاع ال parent تاعو text area، يدي ال 100% تاع text area تاع ال bloc. Voilà، attends، voilà، كيما راكم تشوفوا، c'est bien، c'est bien. نحيو ال border هنايا تاع text area، border نديروه none، ونديرو هنايا border 1 pixel solid، ونديرو ال couleur اللي رانا دايرينه الفوق. خلاص، في ال input EEE، très bien، EEE، et voilà، et voilà، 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 très bien. Donc نحيو ال text area، نحيو لها ال text area، نحيو لها، نديرو لها تاع ال text area، نديرو كاين واحد ال property اسمها resize none، et voilà، راحت لنا هذيك deux points. Et نديرو ثاني شوية padding 5 pixels، 5 pixels في كل جهات، voilà هكذا. Et نديرو text area font ولا ال color تاع ال text تاعنا نديرو هكذا، et voilà، voilà، pour le moment قربنا شوية، c'est bien. دوكا نطاكيو submit، نديرو برك margin خفيفة من الفوق ومن التحت، ولا من ال bottom برك، bottom 5 pixels باش نبعدو شوية على ال non، ما تجيش هنا، نديروها في ال div parce que text area راهي داخل div اسمو text area. D'accord، voilà، هكذا وبعد عليه شوية. دوكا نروحو لل button. Donc ال button هي راهي داخل submit form وكاين داخلها input، d'accord، راهي داخل هنا داخل submit form وداخلها باش نزيدو نسيليكسيونيو ال input اللي هو ال input اللي هو ال submit تاعنا، ال button تاعنا. D'accord، واش نديرو؟ نديرو width bien sûr كيما العادة، width 100%، width 100%، and هنا نديرو width 100% of course، voilà. نجيبو ال color هذا ونديرو شوية padding والسلام. ها هو ال color. Donc ال color نقدرو نديرو color ونديرو شوية padding. No، not color، background color، background color نديرو blue، très bien. دوكا نديرو شوية padding 10 pixels، 20 pixels، voilà. انا بدينا نقربو. باك واحد المشكل هنا، راكم تشوفو ال border، نديرو له border 1 pixel solid، نديرو له نفس ال couleur هذه، ولا نديرو هنا نحيو ال border كامل، معليش، et voilà. ثاني من العفايس المليح انو نقدرو ناجوتيوهم، كي نديرو hover تجينا cursor pointer. Donc نديرو هذه كيما راهي، نهزو هذه كامل ونديرو deux points hover. هادو bien sûr راح يتشرحو كامل، دوك يهبطو les vidéos تاعهم، donc كي يصرالكم مشكل هنايا عاودو وليو les vidéos برك. نديرو cursor، راح نبدلو ال cursor تاعنا نقلبوه pointer، كاين plusieurs، donc حنا نقلبوه pointer. شوفو معايا، voilà، تولي يد، تولي هكذا pointer، et voilà. واش كاين ثاني؟ واش يخص؟ Je pense que هنايا ال borders تاعنا خيرنا couleur ما تبانش، donc نديرو couleur اخرى، راني نشوف que ال couleur هادي مش تبان. ويتين نديرو نفس تاع ال color. معليش. Donc نروحو لل orders، نسيو نبدلوها ونشوفو est-ce que نعم ما بانتش مليحة. Non، مخرجوش ملاح هادو. Let's try it outline. لك ال problème outline. Non، ما خرجش ال couleur مليح. Donc attends، نعاودو نرجع شوفو back ال couleur هذا واش دارو هما. Let's try باش نقيسوه. Voilà، F9، d'accord. Donc نبدلو ال border ترى، شوفو est-ce que يخرج. F9 F9 F9، j'espère يخرج. Non، attends، واش نقدرو نديرو couleur حنا باش يكون هذه شوية، كان نقصولو شوية في ال opacité. نديرو هذا ال couleur ومن بعد شوف. Attends، نعاودو نرجعو كيما كان. راني غير نشونجي برك، من بعد نعطيكم واش من couleur ديروه في ال border، d'accord، باش يكون شوية باين. نديروها outline باش ما يديناش. Voilà، un peu ça va، ça va، ça va هكذا، ça va. Donc واش هو la différence بين ال outline وال border؟ ال outline ما يديش من outline ما يزيدش، شغل كي نقولوا border 1 بيكسل معناتها يزيد 1 بيكسل فوق l'élément هذاك، mais outline يديها من l'élément، شغل يديها من les dimensions تاع l'élément هذا. ما هذا هي على باه درناها. Voilà، donc c'est bon، c'est ça. بالك نزيدو شوية margin شوية لتحت، نديرو margin top، نزيدو 10 pixels باش يزيد يهبط ال bouton شوية لتحت. Et voilà، et voilà، هكذا normalement خلصنا l'exemple اللي كنا حابين نديرو. Voilà، قربنا شوية الاخر. Donc هذا ما كان، نتمنى انكم فهمتوا شوية. Bien sûr كش ما فهمتوش ولا سقسيو، على بالي غصبت شوية، على بالي بلي شونجيت بزاف، بالك اللي ما لحقش، mais هكذا تخدم بشوي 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 حتى تلحق تولي تكون rapide، تولي تعرف تاناليزي، تعرف. هذا ما كان، هيا السلام عليكم.